حبايب قلب ام علاء وعلا، صباحكم فل وهنا. يا صباح الورد، يا صباح الجمال، يا صباح النشاط، يا صباح الطاقات الإيجابية. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده فيديو محفز ومشجع. يلا نبتدي بقى ننظف بيتنا ونعمل تنظيفات رمضان ونستعد لشهر رمضان الكريم. كل سنة وانتم طيبين، وكل سنة والأسرة الكريمة طيبة وبخير. وقبل ما نبدأ الفيديو عايزين نصلي على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وصحبه وسلم، ونبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده، المكان ده تقريبا أول مرة أصور فيه في القناة. طبعا المكان ده جراج، الباب ده بيدخل على الشقة على طول، فأنا عاملة الجراج ده، أنا فاتحة كده الجراج وفي الشارع، يعني أنا مني للشارع كده. فعاملة الجراج ده حاطة فيه لعب أولادي، العجل بتاع أحمد ابني، طبعا أحمد ابني آخر العنقود سكر معقود. حاطة له بقى الألعاب بتاعته والعربية بتاعته والموتوسيكل بتاعه والمكعبات وكل حاجة بتاعته يلعب بيها. بس يا جماعة الدنيا بقت عندي في المكان ده كله تراب، لدرجة قال لي أنا مش عايز اللعب دي تاني، اللعب دي وحشة مش نضيفة ووحشة ارميها. فقلت له ارميها ليه يا احمد؟ قال لي عشان كلها بتعوز ايدي تراب. قلت له لا، انا هدخل بقى الجراج ده اهو، هنضف لك واظبط لك الدنيا عشان تلعب كده وتسيبني ايه في رمضان اركز مع حالي. يعني اركز في قراءة القرآن الكريم، اركز في الصلاة، نركز بقى نعمل اعمال خيرية، نساعد بعض، نقف جنب بعض. طبعا الدنيا بتبقى صيام والاكل والحاجات دي كلها، يعني احنا ما بقناش فاضيين اساسا لاي حد. فانا قلت بقى ايه، يعني استغل الوقت اللي انا فيه ده قبل رمضان واخلص حاجتي عشان احمد يرحمني ويسيبني قبل ايه في وقت رمضان. تمام. طبعا كلنا يا جماعه عايزين بقى نستعد لشهر رمضان الكريم كده بذمه، اهم حاجه تكون عندنا ذمه كده. تمام. عايزين يدخل علينا شهر رمضان كده واحنا فرحانين، ونحاول نعمل حسنات على قد ما نقدر ونطلع منه كسبانين الاجر والثواب. تمام. طبعا 3 ايام اللي هم 13 و14 و15، يا ريتكم يا جماعه تصوموا وتدعوا على قد ما تقدروا. ولو صمتوا ان شاء الله ودعيتم والنبي ما تنسوني في الدعاء، يا ريتكم تدعوا لي تقولوا ربنا يبارك لي في اولادي ويخليهم لي، لان هم دول اللي انا طلعت بهم من الدنيا، مش عايز اكتر من كده والله العظيم. فانا طلعت بقى كنست كل حاجه بره الجراج، وانا دلوقتي في الشارع بره. بدات بقى الم له الالعاب بتاعته، لو في حاجه مش نظيفه بمسحها له بايه حته قماشه، لو كده بروح ايه هاخدهم برضو ممكن اشطفهم او اركنهم في جنب، لان هو كده كده اساسا مش بيدخل في المكان ده، عايز طبعا حد يدخل معاه. وانا مبقاش فاضيه بصراحه ادخل ان انا العب معاه وكده. فدلوقتي بقى بمسح الجراج عشان مثلا لو حابب يدخل يلعب او حابب يدخل يقعد في المكان ده، يلاقي المكان نضيف وزي الفل كده. ويفتح النفس كده ان كان يلعب بقى ولا يقعد. طبعا الجو لو خدت بالكم من المخدة اللي هي الروز دي او البامبا دي، الجو كده جميل قوي، فيه هوا، وفي نفس الوقت يعني ولا هو حر ولا هو ايه شتوي، حلو قوي كده. لدرجة انا بفكر ان انا بعد ما اخلص افرش حصيرة بره ونقعد كلنا. طبعا الجماعة قرايبنا اتصلوا بينا وقال لنا احنا عايزين ناكل سردين ورنجة عندك يا ام علاء. قلت له احلى سردين ورنجة هتيجوا تاكلوه ان شاء الله. طبعا بقى قلت ما اروق المكان بالمرة كده وافرشه كمان، عشان مش عايزه اكل سردين ورنجة معاهم في قلب الشقه. صراحه معاهم اولاد، ولو كنا سردين ورنجة في قلب الشقه هنبهدل الدنيا ونزفر الدنيا، وانا منضفه شقتي عشان رمضان. تمام. فانا مش هاجي بقى عشان شويه سردين ورنجة اخسر الدنيا يعني. فانا قلت ايه بالمره اعمل انضف مكان احمد، وبالمره نحط اي حاجه كده نقعد عليها وناكل سردين ورنجة لما يجوا ان شاء الله. طبعا انا عايزه برضو بفكر ان انا افرش حاجه بره في الشارع. هتقولي ازاي هتاكلي في الشارع وهتقعدي بره الشارع؟ يا جماعه انا اخر بيت في الشارع، ما فيش حد بيروح ويجي عليا، هم 3 بيوت، بيتين في الاول خالص وانا جوه خالص مع نفسي ومع حالي كده. طبعا واخده راحتي والحمد لله. ومبسوطه قوي، والرضا بالمقسوم عباده. بس انا عايزاكم تدعوا لي حلوه، تدعوا لي سوري، تدعوا لي دعوه حلوه، عشان بجد انا محتاجه دعواتكم جدا في الوقت ده. مش لازم اقول لكم انا في ايه او بمر بايه، بس انا محتاجه ان انتوا تدعوا لي دعوه حلوه مش اكتر من كده. تمام. هاخد الميه دي ارميها بقى في الجنب كده، طبعا الغيط جنب البيت مباشره، يعني انا بيتي اساسا في قلب الغيط. تمام.
رميت الميه وحطيت الترابيزه، هدخل بقى اجيب احلى صينيه سردين ورنجه عشان هم على وصول. يلا بينا نشوف هناكل ايه ومحضره لهم ايه. زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي، عملت طبقين، واحد سردين واحد رنجه، واللي في النص ده شويه رنجه وشويه سردين مقليين كده في الزيت. قبل ما اكمل لكم الاكل، حط يلا لايكات كتير واشتركوا في القناه، واللي لسه ما اشتركتش في القناه مستنيه ايه؟ هجيب لك سردين ورنجه عشان تشتركي في القناه. على العموم ان شاء الله اول ما قناتي تكبر مشتركين كلهم لهم افخم واكبر عزومه ان شاء الله، وان شاء الله تكبر بيكم كمان وكمان، وعيلتي تكبر بيكم كمان وكمان، وان شاء الله تشوفوا احلى الفيديوهات مع ام علاء وعلا. مع السلامه.